النهارده احنا هنتكلم وهنقول مراجعة كاملة على الانكر ساوند كور بي 40 اي. طبعا سماعة من افضل السماعات واخر سماعة عملتها شركة انكر. زي ما انتوا شايفين كده بتيجي بالكتالوج بتاعها، ده طبعا كتالوج بالانجليزي وبالصيني، تقدر ان انت تشوف كل حاجة من عليه. ودي شكل السماعة هنشرحها دلوقتي ونقول لكم مراجعة، وهل هي عملية وهل هي تستحق اللي انت تشتريها مقابل القيمة بتاعتها ولا لأ. دي الغيارات بتاعتها كلها كاملة، وده كابل الشحن ساوند كور انكر بيجي USB-A Type C. تابعوا معانا الفيديو عشان تشوفوا المراجعة كاملة للساوند كور انكر بي 40 اي. النهارده بقى هنشرح لكم شرح كامل على الساوند كور انكر بي 40 اي. ناس كتير قوي كانت طالبه مننا الفيديو ده واحنا للاسف اتاخرنا عليه. اول حاجه السماعه بتيجي بتصنيع من البلاستيك، وبتيجي علبه لونها مط كده، واللوجو بتاع ساوند كور انكر بيجي لميع زي ما انت شايف كده. طبعا السماعه بتتفتح لفوق كده زي علبه الخاتم. بتلاقي هنا شكل السماعه بيجي من بلاستيكي لامع. السماعه طبعا تحس ان حجمها كبير شويه، وبتيجي هنا بغيارات بلاستيك. طبعا دي اليمين ودي الفرده الشمال. ده شكل العلبه. طبعا العلبه بيجي من هنا كده زرار عريض بيدي نور بيديك اذا كان هي مشحونه او عاوزه تشحن. بتيجي السماعه بمخرج USB-C، وبتيجي هنا بالزرار للريستارت لو انت حابب ان انت ترستر السماعه وتعمل ريستارت للسماعه. اول حاجه السماعه دي ليها كذا ميزه ممتازه هشرحها لكم واحده واحده في الفيديو ده. اول حاجه السماعه دي بتيجي بفون ستاند بالشكل ده. قرب كده اوريهم هنا كده. بتيجي بفون ستاند، لو انت بتتفرج على فيديو او بتتفرج على اي حاجه هتقدر اللي انت تحط الموبايل كده عليها زي الستاند عشان تشوف الفيديو بجوده كويسه جدا. ده اول حاجه. تاني حاجه السماعه دي البطاريه بتاعتها ممتازه جدا، علشان خاطر البطاريه بتاعتها بتشحن معاك لمده 60 ساعه البوكس، والسماعات نفسها بتشحن معاك لمده من 10 ل 12 ساعه. يعني حرفيا انت بتشتغل بالسماعات دي لمده 10 12 ساعه، وكل شحنه هتقعد معاك 6 مرات. البوكس هيشحنها من 50 ل 60 ساعه. بجد بطاريه عملاقه جدا. سماعه فيها 6 مايكات، فيها العزل بتاع المكالمات كويس جدا وممتاز، وفيها كمان ميزه اللي هي بتعزل الهواء وانت بتتكلم، بحيث ان ما يبقاش في هواء لو انت بره في الشارع في مكان فيه مواصلات، راكب مثلا موتوسيكل ولا حاجه، بتعزل الهواء في المكالمه بحيث ان الناحيه الثانيه يسمعك كويس. ومن ضمن السماعات الممتازه جدا اللي كمان ليها ابلكيشن هوريلكم دلوقتي في الفيديو ازاي بتربطها بالابلكيشن، وازاي بتتحكم في الايكولايزر بتاعها، وازاي بتتحكم في عدد الضغطات بتاعتها. السماعه زي ما انت شايف كده، طبعا هي تحس ان هي شكل السماعه كبير، بس قرب كده اوريكم ومش بتحس بتقل في الودن خالص. بيبقى شكلها زي ما انت شايف كده. دي الفرده الشمال. زي ما انت شايف كده شكلها جميل جدا وانت لابسها. وهي عامه يعني البوكس مش تقيل والسماعه نفسها مش تقيله. انا شايف بصراحه ان السماعه دي كويسه جدا. كسعر، كقيمه مقابل سعر، فهي حلوه جدا. السماعه بتيجي ب6 مايكات. السماعه بتقدر ان انت تربطها باتنين بلوتوث. لو جالك مكالمه على التليفون وانت بتتفرج على التليفون التاني على فيديو ولا حاجه، هتقدر ترد من التليفون التاني، وفي نفس الوقت تبقى مشغل التليفون الاولاني عادي جدا، لان هي بتعمل ليها ربط بلوتوث عن طريق موبايلين عادي. وكمان السماعه دي بتشحن وايرلس، يعني انت لو معاك موبايل اندرويد هتقدر تشحنها وايرلس لو انت في مكان معكش وايرلس تشارج. يعني بصراحه ميزه ممتازه. تشحن عن طريق مخرج USB-C، تشحن وايرلس، وكمان فيها فون ستاند، وكمان تربطها باتنين بلوتوث. بصراحه انا السماعه دي لحد دلوقتي شايفها من افضل السماعات اللي انتجتها انكر، وكمان ليها الابلكيشن بتاعها تتحكم فيها في كل حاجه.
الصوت ممتاز، المايك ممتاز. طبعا احنا يعني في مقارنه هنعملها ما بينها وما بين الفور ان سي، لان في ناس عاوزه تعرف هي ولا الفور ان سي. انا عن نفسي بصراحه شايف ان الفور ان سي اعلى منها بكتير. اي نعم هي دي الناس عملوا ليها ترويج اللي هي فيها 6 مايكات والكلام ده كله، بس برضه هي في مكان لو في دوشه كبيره او في يعني زحمه والكلام ده كله، برضه مش هيبقى ال6 مايكات زي ما انت متخيل، لان العزل فيها كويس وكل حاجه، بس عزل الهواء فيها افضل شويه. فالفور ان سي بصراحه تغلبها في عزل المكالمات لو واحد بيحب العزل وبيحب المكالمات تبقى جايه بوضوح تام. فانا بصراحه الفور ان سي هتبقى افضل، وبرضه هنعمل لكم فيديو تاني غير ده علشان نعمل ونشوف الفرق ما بينها وما بين الفور ان سي. تعالوا بقى دلوقتي نوريكم احنا بنربطها ازاي بالابلكيشن، ونوريك ازاي بتتحكم من اعداداتها بالابلكيشن بالايكولايزر بتاعها وبعدد المقرات والضغطات بتاعتها. تابعوا معانا الفيديو للاخر. طبعا انت ده الابلكيشن بتحمله، بتلاقي الكيو ار بتاعه في الكتالوج، بتحمل الابلكيشن عادي، بتخش هنا كده على الابلكيشن بيظهر لك الواجهه بتاعه الابلكيشن، بتدوس هنا ب 40 اي، بتخش على الاعدادات، بتعمل سيرش هنا كده عليها لحد لما تظهر لك في السيرش ساوند كور اهي ب 40 اي، دوس السماح اقتران. كده السماعة بقت متوصلة بالابليكيشن. هنا بقى انت بتخش من خلال الابليكيشن تعمل كل حاجة انت محتاجها، مؤثرات صوتية لو انت هنا حابب ان انت تغير اي حاجة في الصوت، لو انت مثلا عاوز تعمل ايكولايزر مخصوص ليك انت بتعمله، بتظبطه زي ما انت عاوز، هنا تعلى توطي كل ده بتعمله على حسب الصوت. لو انت مثلا بتلعب ببجي السماعه دي كويسه جدا، صوتها مفيش فيه اي لاج خالص في الالعاب ولا في الكلام ده كله. هنا الغاء يعني هنا الغاء الصوت المحيط اللي حواليك، الغاء العزل. هنا بتقلل ضوء الرياح زي ما انا قلت لكم، هنا بتعزل الهواء، او لو انت راكب مثلا اي وسيله مواصلات بتعزل الهواء منك. يعني انت هنا بتبقى كده مش شغاله، بتدوس كده هنا عشان تشغلها عشان تبقى المكالمه صوتها معاك واضح. طبعا هنا كل ده كده بيبقى هنا معمول عناصر التحكم. هنا بقى لو انت هنا بتتحكم في التاتش بتاع السماعه نفسه، بتحكم في ضغطة واحدة مثلا تشغل حاجة توقف حاجة، تجيب الأغنية اللي بعديها تجيب الأغنية اللي قبليها 3 مرات مثلا، الضغط مع الاستمرار ضغطتين، الكلام ده كله بتتحكم فيها سواء في الفردة اليمين أو في الفردة الشمال من السماعة. فهي بصراحة كسماعة من آخر إصدار نازل في شركة أنكر، شكلها ممتاز جدا ولذيذ، وشكل العلبة المط بتاعها حلو جدا، الأداء بتاعها ممتاز، الصوت بتاعها ممتاز، المايك بتاعها برضو كويس، بس مش الأداء اللي الناس كلها قعدت تقول عليه و6 مايكات والكلام ده كله. هو صوتها كويس وممتاز، بس أنت هتيجي تحطها في مقارنة ما بين الفور ان سي مثلا، فالفور ان سي هتبقى أعلى شوية، إنما هي كقيمة مقابل سعر فهي كويسه جدا. طبعا بالنسبه للناس اللي بتلعب جيمز او بابجي او الكلام ده، فهي برده صوتها ممتاز ومفيش فيها اي ديلي في الصوت. السماعه طبعا الفون ستاند دي ميزه حلوه جدا مش موجوده لحد دلوقتي في اي سماعه. بتشحن وايرلس، بتوصل ب2 بلوتوث، فانا بصراحه شايفها كقيمه مقابل سعر كويسه جدا. اما بالنسبه لو انت البادجت بتاعت السعر بتاعتك هتبقى اعلى من ال 3200 3400، فممكن تجيب طبعا الفور ان سي. هنعمل لكم برده فيديو شرح كامل على الفور ان سي، وهنعمل فيديو مقارنه ما بين البي 40 اي وما بين الفور ان سي، وان شاء الله مش هنغيب عليكم فتره طويله وهنتابع معاكم ان شاء الله كل يوم بفيديو. ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه عشان يوصل لك كل جديد اول باول. مع السلامه.